ما عيدناش العام اللي داز في 2025، وهذا العام 2026 كاين العيد، واش فرحانين ولا لا؟ ولكن حبس قبل ما تجاوبني على هذا السؤال، اجي نهضروا شوية. العام اللي داز طاح ثلاثة المرات، اللي كان كيدير 6000 درهم ولا يدير 2000 درهم، يعني راس السوق الكبير كاع 2300 درهم ما تفوتهاش. وهذا الشيء هذا كيبقى الفضل سيدنا الله ينصرو وشكرا ليه، وحاول يعني باش يعاوننا، ولكن حنا طلعنا ما كاينش منا. وهذا الغلاء اللي كاين دابا في 2026 بحال العامات الاخرين قبل الغاء الذبح راه مصيبة كارثة. فين مشاو الحوالات العام اللي داز؟ غير قولوا لي فين مشاو، واش سرطاتهم الارض؟ راه كان من المفروض هذا العام يكون قل من داك 2000 درهم العام اللي داز، ولكن ما بغيتوش اخويا. نتوما كتخاطفوا على اي حاجة كتمشي كطيروا، الحاجة كتحط كتمشي كطيروا كتخاطفوا عليها بحال رمضان، بحال ديما المخاطفة. واكثر حاجة خارجه عليك هي جاري معيد وانا غادي يشوفني ما معيدش، ومن بعد خليه يضحك عليك، راه كيعطيك الحسنات. ما فرقش انت هادي ولا ما عجبوكش الحسنات، خاصك انت تطلق عليه انت الريحة الشوا كيف ما هو كيشوي انت خاصك تشوي. واش وي داك العقل اللي عندك ما كيفهمش؟ 70% ديال الناس ما كيصليو وما كيعرفوا حتى شي حاجة على الدين، وكيمشيو كيطيروا للشوا. خاصو هو غير الشوا، ما ياكلش اللحم عادي طايب في المرقه، ولا خاصو الشوا مجنون. ايوا ها النتيجة اللي تسببتوا فيها، اللحم كتاكلوا على دور العام يوميا، ما بغيتوش تقنعوا. الشعب اللي واعي راه كيشري الحولي ب 1000 درهم وهو خدام ب 2000 الاورو، وانت خدام 300 درهم، 300,000 فرنك، 60000 ريال او 3000 درهم هي هذه، وشري الحولي ب 7000 درهم، تسلف ولا براسك باش تشريه. وبالمناسبة ها هو غادي تحيد لكم صحة وغتهناو، وداك الساعة طار ولا نزل.